يا شعر لو طال الزمن ما جفيناك، لو يختلط غث القصيد بسمينه، علاقتي يا أيها الشعر وياك كانت وما زالت علاقها متينة. لولاك ديوان العرب ما حفظناك من الضياع ومن عبث كاتبينه، ما زال للشعر وهل لحظة إدراك تميز المبدع من مقلدينه. يا الشاعر المبدع ترى ما نطق فاك، مردوده يأثر على سامعينه، اكتب بعقلك ما تكنها حناياك، ولا تجيب إلا البيوت الثمينة. من يزرع الياسمين ما يحصد الراك، أكيد ما يحصد سوى ياسمينة، ومدام سحبك يا شعر ناثره ماك، عندي حديث للعقول الفطينة، درب النجاح اللي بداياته أشواك يفوز فيه اللي قوي يقينه، لا يلتفت فمهاترت كل شكاك، وحذره من ضحكة مشجعينه، لو كثروا الأحباب منا ومناك لا يمكن يقارنهم بحاسدينه، ويلي تقفيت العباد التقفاك، واللي يهين النفس كلنا يهينه، والطيب الوافي لو انها من عداك لا تظلمه، ظليمة الطيب شينه، ويلي تحسب الطيب في مد يمناك كم من بخيل كن يمينك يمينه، تعطي وهو يعطي مع ذا ومع ذاك، والله يعلم بالنوايا الدفينة، المنطق الطيب من الرجل لا جاك تراه يكفي عن عطايا يدينه، وترى الكريم اللي لجيتها وإذا جاك يجذبك بأخلاقه ولطفها ولينه، من كثر بره في المطاليق شرواك تحس كنهي بر في والدينه، ويا الغالي اللي تحسب إنه نسيناك عساك تنعم بالرضا والسكينة، أقنص بطيري كني أقنص لذكراك المفرحة لو كان نفسي حزينة، وارجع لضوضاء المدينة ولقياك أول ما يطريلي لجيت المدينة، ولولاك ما زاد الولع بي، ولولاك والله لبيع الشوق مع بايعينه، طرى علي الشعر والشعر طراك، أحس يوجد شي بينك وبينه.